السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غنوريكم كيفاش نقدروا نزيدوا ان سيرفر ان نود ان كلاستر ميكانيكس اكزيستون. الفكره هو بغينا نوريو لا سكالابيليتي و ليفولوتيفيتي دون اركيتكتور ميكانيكس. بلا ميم فاسون هذا لو اللي غنزيدو هو لو نود دي. عندنا ديجا ان كلاستر اللي فيه 3 ديال لي سيرفر 3 سيرفر نود ا بي سي. دابا بغينا نزيدو نود دي. فيزيكمون انا مكونيكتي ل سويتش 1 جيجا لا ميم فاسون كيفاش درنا لانستالاسيون ديال لو كلاستر. وهذا لو نود دي راه اللي كونيكتي اوسي في الميم سويتش اترافيغ لو بورت بارطاجي شيرد بور اي بي. مزيان، هنا لادريس اللي غنعطيه هو هذا. غنعطي الاي بي غنعطيه 12 20 في لي سيرفيزور 23 هنا السيرفيزور هنا 23 ادريس اي بي ماك ديالو هي من بعد خصنا فونديشن في ان كما شفنا يجي لا بلاتفورم في ميكانيكس. خلينا نشوف كيف درنا في الانستالاسيون. كافرين ديك التغيير الطرف ديال لا فونديشن ديال باش ندير لانستالاسيون. هنا نشوف خليو شي يديتيكتي هاد لي. ها هو الا ديتيكتي. مي انا بغيت نوريكم طريقه اخرى نديرو هذيك الطريقه اللي درنا عليها ونشوفوا كاع ما دار لي لا ديتيكسيون. اش غادي نديرو؟ غنقول له ريموف، نقول له انا غنديرو مانيوال. انا نجي هنا عندي ان بلوك وهاد لو غيكون في ميم بلوك. داكوغ اللي مش عارف لادريس اي بي ديال اللي فيه غنقول له انا غنعطيك ادريس ما الرسمات ديال اي بي ملي تنجيبوها من نو. لو نو غتلقى اللور حدا لا كارت ريزو حدا لا كارت اي بي حدا لو بورت اي بي ام اي غتلقى ايتيكيت فيها اي بي ام اي ادريس. ها هي غنزيد نوتي هنا. هنا هاو ندير هنا لادريس اللي غنديرو هنا. لا غلط غنجيب هنا لا كاس غنبقى بالميم برانسيب 23 وهذا نود 4 كيف مسمين لي زوط خمس. هنا هو ماشي اد نجي هنا ونقول له هذا راه ديك ماشي بي ماشي سي لان ملي كاينين ديجا ان بلوك اللي فيه 4 نو كاين فيه ديجا ا بي سي غنزيد ليه. Puisqu'il s'agit d'un nœud, le غنزيدو un cluster Nutanix existant, il faut cliquer à la skip automatic cluster formation. Il faut juste préciser la taille de mémoire de la CVM. Il y a 32 Go. نديرو next. L'iOS il va s'installer sur la CVM. Et l'hyperviseur, dans un cluster, c'est un cluster existant AHV, il va rendre AHV, et binaire de l'euro next. Là, le credential de l'EPMI. Alors, il s'agit d'une plateforme hardware Nutanix. Alors, par défaut, le login mot de passe de l'EPMI ou admin. Et c'est tout. On dirait ça. On تاخد en principe من 10 حتى ل 15 minutes. 15 minutes au maximum. صافي غيبدا لانستالاسيون. اون فوا غادي تسالي من بعد غنمشيو للانترفاس ادمينستراسيون بريز باش نشوفو كيفاش غادي اجوتيو هاد لو نو
le cluster existe. Même بعد l'installation de le nœud, le serveur qu'on va ajouter le cluster Nutanix existant, d'abord نشوفوا كيفاش غادي نديروا la scalabilité ديال le cluster une architecture Nutanix. C'est très simple. كليك هنا نمشيو غنلقاو واحد ها هي expand cluster هو اوتوماتيكمون غادي يدير واحد سكان en utilisant le réseau ويشوف واش كاين ان نو اسكو فيزيكمون كاين ان نو كي ديجا كونيكتي معاهم في الميم ريزو. Alors effectivement il a détecté que كاين ان نو d'accord quel que soit في الكل كان هنا كاين في الميم بلوك واخا كون كان في ان اوتر بلوك اوتوماتيكمون الا كان معاهم في نفس الريزو غيدير واحد برودكاست بالاي بي في 6 توجور وغادي يلقى هذا لو نو اللي غادي نزيدو. Alors, il suffit juste de cliquer à le bloc ou le nœud. Cliquez même le nœud automatiquement exactement. Ça va يجيب la config اللي كنا درناها déjà في l'installation. حاجة أخرى تقدر من هنا تبدا الانستالاسيون بغيتي ما تانستاليش من قبل تجي من هنا بلا ما تانستاليه بلا ما دير الانستالاسيون من قبل sans faire l'installation وتجي من هنا وهنا تقول لها الادريسات اللي بغيتو تعطى للسي في ام وتعطى لي بي ام هنا وتعطى للبيرفيزور ويقدر يبدا من الانستالاسيون. حنا ديجا درنا الانستالاسيون ونديرو نيكست ونديرو اكسباند كلاستر. نبدا الاكسباند ديال الكلاستر سي دون مانيير ترونسبارونت بور فو. نلقاو هنا دي ساب تاسكس هو باش تيدير البري تشيك باش يشوف واش يقدر يزيدو سون اوكان بروبليم. من بعد اون فوا غيسالي غادي يجي غتلقى هنا ان بلوك مي 4 نو غتشوف هاد لو ستوكاج بويسكو غيتزاد ان نو غيتزادو 10 ديسك. هاد لو نو راه فيه 6 ديسك غيتزادو 6 ديال لي ديسك يعني البول دو ستوكاج يعني البول دو ستوكاج غنرجعو ليها فين هي ستوريج البول دو ستوريج هنا كان فيه 18 لان 3 نو 6 فوا 3 هنا غيوليو 24 بيان سور غيتزاد ستوكاج ديال البول دو ستوكاج. كل ما تزاد البول دو ستوكاج راه ستوريج كونتينيو حتى هو غيتزاد فيها لو ستوكاج. وهذا هو البوان فور ديال اون اركيتكتور d'une architecture distribuée, un système de fichiers distribué de Nutanix NDFS. Alors, ديما عندك pool de stockage تقدر تزيد في les nœuds sans limitation en termes de nombre des nœuds. D'accord, il est en train d'expand. وهذه qui montre ملي كنا نهضروا على la scalabilité d'une architecture hyper convergée Nutanix. D'accord. Voilà. Voilà, هذا كامل. هذه هي كان قبيله بغيت نكري واحد ليماج باش ندير لا كرياسيون فيرتوال ونرجع لي ما عندها حتى علاقه مع الاكسباند ديال الكلاستر. هما كلهم تزادوا غنتسناو واحد شويه هو تزاد هنا ولاو عندنا 4 ديال لي نو في ان سول كلاستر. مي لاحظ ان الستوكاج راه باقي ما تزادش انه شويه على ما دا لو كومبوزون دو ستوكاج ان سيرفيس اللي غيبدا اكسباندي هو تيجو عندي 18 ديسك شويه غيلونسي دي طاش باش حتى لو ستوكاج غيتزاد. فوالا ها هو تزاد. داكور كيف تشوفوا غنمشيو للبول دو ستوكاج غنلقاو له فيها 24 ديسك. وهذه كيف قلنا parmi les points forts d'une architecture hyper convergée وهذه qui montre l'agilité ou la scalabilité d'une infrastructure Nutanix تزيد. داكور كيف شفنا في الفيديو الاول تقدر تزيد كل كو سوا لا كونفيغوراسيون et la génération. Il sait gérer. On peut mettre sur le même cluster de différentes configurations de génération. Mais la scalabilité ou l'agilité, même on peut retirer. Pour des besoins X, des use cases, parfois tu peux retirer un nœud d'un cluster ou tu retirer un nouveau cluster. Tu connais le besoin client, en fait, le sens. Tu connais la réorganisation, tu peux ajouter le metadata.
le cluster. باقي من هنا ما كايناش حتى في ام هاد لي 4 في ام هما لي سي في ام عندي 4 ديال لي نون ندير 4 ديال لي سي في ام. Et c'est bon, et voilà. Très bien. Pour retirer un nœud, on va dire, on peut faire une vidéo là, retirer un nœud.